بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة العالمين. انذار لكل متبرجة ومحجبة حجاب كاذب. تحط طرحة، يعني تضع طرحة على رأسها وتنزل مرتدية بنطلون وبادي وحاطة مكياج وحاطة برفيوم وتقول لك أنا محجبة. أنت ملعونة وصلاتك غير مقبولة وعلى خطر عظيم جدا من القيامة. وأقول لكم الأدلة الصحيحة من السنة عشان كل واحدة تتوب إلى الله سبحانه وتعالى. اسكتي متبرجة او اسكتي بتضحكي على نفسك متحجبه حجاب كاذب، بتغطي شعرك بطرحه ولابس وبتنزليش الشارع لابسه حجاب شرعي صحيح، عبايه واسعه فضفاضه لا تصف ولا تشف، وتنزلي لابسه على الموضه ولابسه بنطلون، وبنطلون لا يجوز شرعا لانه بيفسر جسد المراه وبيبرز العوره بتاعت المراه، بيبرز الاليتين وبيبرز القبل والدبر. هقول لحضرتك من الادله من السنه. الدليل الاول الحديث في مسند الامام احمد، حديث صحيح، يعني سيكون في آخر الزمان رجال يركبون على السروج كأشباه الرجال، ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات العنوهن فإنهن ملعونات. تعالوا بقى نفصل الحديث ده ونحلله ونحلل ونشوف معاني الحديث. سيكون في آخر الزمان، ده من علامات الساعة، يعني ما كانش موجود أيام الرسول صلى الله عليه وسلم، رجال يركبون على السروج، وفي رواية يركبون على المياسر. العلماء قالوا السروج أو المياسر اللي هي السيارات الموجودة دلوقتي كأشباه الرجال. يعني ايه كأشباه الرجال؟ يعني هو رجل شكلا لكن هو في الحقيقة ليس برجل، والعياذ بالله ديوس. الذي يترك امرأته تنزل متبرجة إلى في الطريق، الشعر عاري، لابسة بنطلون، متكشفة سافرة، عنده دياسة، ليس برجل، ليس عنده نخوة، ليس عنده رجولة، ليس عنده قوامة. ده مش كده، ده صلاته غير مقبولة. طب ده ايه الدليل؟ كأشباه الرجال ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات. طب ايه اللي يخلي الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ينزلون على أبواب المساجد؟ مال الصلاة ومال الموضوع ده؟ عايز اقول لك صلاته غير مقبولة، صلاته لا تنهاه. وهل تقبل الصلاة من شبه رجل؟ بالله عليك، وهل تقبل الصلاة من شبه رجل؟ إذا اللي عنده زوجة أو عنده بنت متبرجة ليس برجل، لأنه بيترك ابنته أو زوجته فريسة لأعين الناس تنهشها بأعينها وتزني فيها، تزني فيها بالعين، تزني بها بالنفس أو بالفكر، ويؤدي هذا إلى الاستمناء، وربما يؤدي هذا إلى زنا الفرج والعياذ بالله زي ما احنا باين دلوقتي. بقى شبه رجل وليس برجل، هو رجل شكلا فقط. ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات العنوهن فإنهن ملعونات. طيب هل تقبل الصلاة من امرأة ملعونة؟ لأن كتير من النساء متبرجة وتصلي. ايه فايدة الصلاة؟ ملاش، مش لن تقبل الصلاة، اقسم بالله العظيم الصلاة لا تقبل من متبرجة. الصلاة لا تقبل من متبرجة لأنها بتفسد في المجتمع. العنوهن فإنهن ملعونات، حتى تتوبي الباب التوبة مفتوح. العنوهن فإنهن ملعونات، يعني ملعونات طب يعني ايه العنوهن فإنهن ملعونات؟ العنوهن ده امر من الرسول صلى الله عليه وسلم بلعن المراه المتبرجه، بس مش معناه ان انت توقف واحده متبرجه في الشارع تقول لها انت ملعونه، لا، ده لعن عام. لكن لا يجوز لك ان انت تلعن واحده بصفتها او باسمها. فإنهن ملعونات من قبل مين؟ ملعونات من قبل الملائكه، لان في ملائكه سياره بتطوف في الطريق، من الجن المسلم، من قبل الحيوانات. الحيوانات بتلعن المراه المتبرجه لانها بتفسد في المجتمع. ليه بتفسد؟ بتنزع البركة من الأرض، يمنع القطر من السماء، يمنع خروج الزرع من الأرض، فتجوع الحيوانات، فتلعن بني آدم وتلعن بصفة خاصة النساء. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث ما تركتم بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. فالمرأة إذا صلحت صلح المجتمع، وإذا فسدت فسد المجتمع. فالمرأة المرأة المتبرجة تؤدي إلى فساد المجتمع، وتؤدي إلى وقوع الرجال في الزنا سواء كان بالعين أو بالنفس. الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث إن الله كتب على ابن آدم حظه من الزنا أدرك ذلك لا محالة، وإن العين لتزني وزنها النظر، وإن النفس لتزني وزنها الهوى، أحلام اليقظة والتفكير، وإن اليد لتزني وزنها اللمس، وإن الفرج ليزني، والفرج يصدق كل ذلك أو يكذبه. شوفي كم واحد يزني بسببك في الشارع بالعين. والرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث النظرة سهم مسموم من سهام إبليس.
تخرج من عين الرجل تخترق المرأة. يعني عايز اقول لك ايه؟ عايز اقول لك اللي بيوصلك ده بيقتلك. شوف بقى لما واحد يضربك بسهم من سهام ابليس ومسموم كمان، طب بالله عليك اللي يضرب بسهم مسموم يموت ولا ما يموتش؟ يعني عايز اقول لك انت بتقتلي نفسك بالتبرج. النظرة سهم مسموم من سهام ابليس. ثم قال العلماء يرتد هذا السهم الى الرجل فيطعنه في ذكره ويطعنه في قلبه فيصاب بلاها ولا يستطيع ان يفرق بين الحق والباطل وبين السنة والبدعة، ويصاب ايضا بالضعف الجنسي. لذلك الافلام الاباحيه والتبرج الفاحش اللي موجود في الشوارع يؤدي الى الضعف الجنسي. لذلك كثير جدا من الرجال عندهم ضعف جنسي، لان النظره جزء من الممارسه. هو بيفرق شهوته او يستهلك كثير من شهوته في النظره اللي هي السبب فيها مين؟ المراه المتبرجه. وكل ده على راسك يوم القيامه. خلي بالك كل ده على دماغك يوم القيامه. كم واحد بيزني بعينيه فيكي في الطريق وينظر الى شعرك، ينظر الى بنطلون الضيق الذي يبرز الآليتين ويبرز القبل والدبر، لأن البنطلون حرام شرعا لأنه يفصل جسد المرأة. أنت لما تنظر إلى البنطلون بتعرف إذا كانت المرأة دي ممتلئة القوام أو نحيفة القوام أو متوسطة القوام. البنطلون بيفسر كل حاجة كأنك تراها عارية أمامك. عايز إيه أكتر من كده؟ كم واحد بيستمني بسببك. شوف بقى الشباب المراهقين اللي بيبصروا بسرعة جدا، ويشوف واحد يشوفك كده في الطريق ويتفرس فيكي ويفكر فيك لما كل ده في ميزان سيئاتك يوم القيامه. بعدين عايز الصلاه تقبل؟ الصلاه لن تقبل. الصلاه لا تقبل الا من المتقين. لذلك سيدنا عمر الخطاب كان يقول والله لو اعرف ربنا قبل مني ركعه تبقى من قمه السعاده بالنسبه لي. يقولوا ليه؟ قال لهم الم تسمعوا قول الله سبحانه وتعالى انما يتقبل الله من المتقين. طيب الدليل بعد كده البرفيوم خلي الصلاه ما تتقبلش. يعني لو واحده منقبه لابسه برفيوم صلاتها ما تتقبلش. حتى لما واحده منقبه حتى برفيوم ما صلاتها ما تتقبلش. طب امال بالي المتبرجه اللي حتى اللي مبينه شعرها ولابسه بنطلون. الحديث والحديث صحيح طبعا، ايما امراه تعطرت او تبخرت فنزلت فمرت على قوم وريحها تعصف فنظروا اليها فهي زانيه. عايز ايه اكتر من كده؟ طب بالله عليك بالله عليك يا اللي عندك دياسه ما بتقاومش زوجتك او بنتك. ايهما اشد فتنه للرجل؟ العطر البرفيوم ام الشعر والبنطلون؟ يعني المراه اللي تنزل لابسه مبينه كشف شعرها ولابسه بنطلون اشد فتنه للرجل ولا حتى برفيوم؟ جاوبني انت. طيب يبقى الدليل بعد كده حديث صحيح عن عبد الله بن مسعود، امرأة نزلت إلى الصلاة عشان تصلي العشاء في المسجد فشم منها ريحا فقال لها ارجعي فإني سمعت رسول الله يقول أيما امرأة خرجت متبخرة لتصلي في المسجد صلاة العشاء لم تقبل منها الصلاة التي صلتها. طبعا دي واحدة صحابية يعني ملتزمة وحابة لابسة كل حاجة، بس حتى برفيوم فهو شم منها البرفيوم قال لها ارجعي، وفعلا رجعت ما صلتش. طب بالله عليك عايز ايه اكتر من كده؟ عايز انزلي كل يوم لابسه بنطلون ولابسه ومبينه شعرك وبعدين تروح هتصلي صبح وظهر وعصر ومغرب وعشاء الصلاه لا تقبل، عماله تركعي وتسجدي والصلاه لا تقبل. طب ليه؟ اقول لك ما تصليش بقى احسن؟ ما تصليش خالص؟ لا صلي وتوبي الى الله سبحانه وتعالى. لان الصلاه لما بتنهاش صاحبها عن المعاصي وعن الفجور ملهاش قيمه. زي ما الرسول صلى الله عليه وسلم قال على الرجل ينظرون على باب يتركون الانسان كاس، يعني صلاته مش مقبوله، انت كمان صلاتك مش مقبوله. طب دليل اللي بعد كده قدم المرأة تخلي الصلاة ما تتقبلش. يعني لو واحدة صلت قدمها مكشوفة وهي صلاتها ما تتقبلش حتى لو كانت بتنزل الشارع منقبة. والدليل من السنة، أم سلمة قالت رسول الله تصلي إحدانا في درع ليس عندها إزار أيصلح ذلك يا رسول الله؟ قال لها إن كان سابغا يستر ظهور قدميها. يعني لازم يكون سابغ، خلي بالكوا اسمه درع لانه بيحمي المراه من نظرات الرجل كأن النظرات دي سيوف وسهام. قال لا اذا كان سابغا يعني لازم يكون طويل يستر ظهور قدميه. لو ما بيشترش ظهور قدميه يبقى الصلاه غير مقبوله. طب اذا كانت قدم المراه بتفسد الصلاه، طب اللي بتنزل متبرجه احنا بنتكلم بالادله، اللي بتنزل متبرجه كشف شعرها ولابسه بنطلون ايهما اشد فتنه للرجل؟ قدم المراه ولا الشعر والبنطلون او عجبها الجزم مغطيه شعرها
ولابسه باضي ولابسه بنطلون. ده البرفيوم ما الصلاه ما تتقبلش. ده المرأة لو صلت في أوضة مغلقة، في غرفة مغلقة، والقدمين مكشوفين، بس الصلاة ما تتقبلش. عايزة دي تنزلي تفتني الناس وتتعرق من الناس وتلبسي بنطلون وتلبسي وبعدين تقول الصلاة تقبل؟ لن تقبل الصلاة حتى تتوبي إلى الله سبحانه وتعالى. ف دي بعض الأدلة. بعض الأدلة التي يعني تؤكد أن الصلاة، أن المرأة لا تقبل صلاتها، هي ملعونة ويفسد العمل كله. ان الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: اول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامه الصلاه، فاذا صلحت صلح العمل كله، واذا فسد فسد العمل كله. يبقى اذا الصلاه غير مقبوله والعمل مبني على الصلاه، يبقى اذا الصلاه كلها والعمل كله فاسد، واصبحت من اهل النار والعياذ بالله. هكتب لكم الكلام ده كله تحت فيديو سخون شؤون وشهاده علميه في ثواب عظيم، من علم علما فله اجر عظيم يوم القيامه، لا ينقذ ذلك من جنوب شيء تشوش تفعيل الجرس واشراق القناه ليصلكم كل جديد، وتساعدون عن شو السنه النبويه. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.